في العاصمة يا كاين هذه ودي المشاكل. هنا داخل البلاد رانا نجيبوا statistiques وجيبوا وزارة العدل تعطيكم les statistiques. اكبر البارونات في البلدان الكبار، اكبر البارونات. علاه الكيف الزطله ما دخلش هنايا من سطيف، تيزي وزو ما كايناش، وبجايه والبلدان الكبار؟ علاه كاين غير الحدود؟ تقول لي دخلت من الحدود، انت تستهزئ بالجيش الوطني الشعبي. هذه ماهيش حجه باش تقفل الحدود، لانك انت تبلع حركة اللي اليوم انت تحتاجها. علاش اليوم كي حلينا موريتانيا قاعد الصفاق وقال باللي افتتح افاق اقتصادية؟ علاش تبلع هذه 40 عام، 50 عام؟ ما كانوش يحكوا يعجبونا الحكام تاع موريتانيا وخلاهم ودراهم، ولا ما كانوش يعجبوا؟ بصح الشعب خلوه يبيع ويشري، وعندنا جيش وعندنا امن، واللي يجيب السلاح يتقبض واللي يبيع الكيف يتقبض. علاه كي راه مبلع الحدود ما يدخلش الكيف؟ طيب، المعبر تاع موريتانيا بما انا راني ماشي لك للضر، انا راني ماشي لك للضر، مانيش باغي نديكورها بالزواق. الحدود على تونس ما عمرها ما تبلعت. على تونس ما فيهاش تراباندو؟ دخل منها الويسكي، دخل منها الغلم البيضاء، النعاج الغلم البيضاء، تمشي وتجي على تونس. على امور تاع السلاح ما دخلتش؟ على ما كانش تراباندو في طريق تونس؟ على ما كانش من جوايه موريتانيا؟ على ما كانش كداش؟ على ما كانش في جوايه المروك؟ انت تدعو الى فتح الحدود مع المغرب؟ على امريكان بالعظمة نتاعها وبسلاحها والبطوله في السماء وفي الارض، علاه ماهوش يدخلوا لها التراباندو تاع المكسيك والبرازيل؟ انت.